هاني شيرة دايتكم معايا تغافروا. ها قفيطيني يا اختي، انا نبغي نشبع صوالحي. هذه هي، مانيش عارفه الا نطيق نصور لكم في الدار اللي راني رايحة لها ولا ما نطيقش. هنا ما نجمش نكذب عليكم. المهم مناعتي لا راهي هنا. مسعود ليكم، مسعود ليكم. مسعود. اني دايرة فيديو ماشي بعد تقولي لي la voix تاعي ومن او قولي قدام الدين. هاني قلت لك. ويعطيك. مسعود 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 اروح. قبيحة. طيب لا اصبع. قبيحة. مالك مالك مالك، ما تضربش الراس. لا ما تضربيش. هذه قباح. امال دخلاوي ماشي مربوط. مربيين هو. باغي يلعب باغي يلعب، انا بلعب. ها قول لي عندك شي حاجة ربي يخلص فيك. ها بني. هي صح غير هنا ودعي الحبابات المتتبعات تاعي. ما كيش تباني، ما كيش تباني، ادعي لا. لهم. لا تجيب. لا فتحي خمسة. لا غير هاك. لا. فتحي انا لهم. فتح لك، الله يلقيك برنس اللي قال لك الواحد يستر عليك واللي تعيشي وتعيشي. آمين. والعدو اللي يتبع فيك يتقصص من اللسان ويجيه كسر. انا قلت لك ادعي لهم اليوم ربي. ادعي صحاباتها اللي اليوم يبغوني ويتبعوني. صحاباتك اللي يبغوك ان شاء الله الله يطول اعمارهم ولا يسجيهم ولا يقوي لهم المال ولا يبعد عليهم العديان. امين. كاينه وحده خاي باغية الدريه، ادعي لها ربي يرزقها بالدريه. حنا نقولوا مفهمنا وربي يجيبها. ان شاء الله. ما يا رب. نجمش نغلب الله تعالى. واه. هاي. لا، لا يجيبها. انا نقول الله يجيب لها ويعمر لها حجرها. امين في يا رب. دنيا ان شاء الله نسمعوا خبر الفرح. ان شاء الله يا من حق رب. ربي شي على ربي. واه. لا سنيا في الخواغط من دروك. ان شاء الله يا رب. هاي. كنت تسمعوا الشيرات. هاي. هاي الحاجة دعت لكم ربي. هاي. الراجل خليني نسمع. شو قلتي؟ قلت لك اللي يكرهك واه. ومردف عليك يجيب له ربي ما يرفع. امين امين. هذه امين، هذا ما كان. هذا مكان وربي هو اللي يحكم. سبحانه. هاي كل شيء نهدروه الحق كان ربي يحكم. سبحانه. كيطلع له يدير. سبحانه وإحنا وتعالى. عندنا لسان نعاونوا برواحنا باللسانات، الحق ربي راه مسنيها. واه. نقولها لك. واه. قال الله وصيد. انا غدوه بكره نتخيل. مسعود. باش كان حولي من الدين باش كان حنا نطمم عليه. خيرا. هو مريضه. ثبتي. لا هو ما نديرش. اوه دختو خلعني يا عفا، يعد يكون يعد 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 يعد، شو راه يشم مسعود؟ ارواح وراك رايح مسعود. شوفوا شوفوا صايب بدا يعد شي اح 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 وي وي والله لا يعض سنادك قاطعين وي هيا احشم ويتك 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 ويتك. هيا باي باي. هيا يخزن يغفلني ويعطيني استغلي. شيلت شرينا السكر، انا راح نعمره قهوة، رايحة نعمرها الحليب، راح ندير flan وحدة نديرها flan وهذه وحدة خليها on sait jamais، يا نشربوها يا نروبها ما نعرفت. هذه خواتي نديرها la poubelle بعدها شكار. هذه هي شيرت هو لل flan درتو في الطاجين، قسما بالله هو اللي درتو هنا. معليش parce que الكاسرونات راهم مشغولين درتو هنا. هذه هي هو اللي ال flan تاعي، ما تشوفوا مازال ما ينشف ما يجمد عفوا حامي والله العظيم. صاي بديت نكور في الهضر. المهم مازال ما يجمد، ما نعست ما والو، غير مانيش عارفه. هيا صايرة حامي شيرات الغرافه، صاي عندي ما ندير، كل واحد يضرب زوج غرفيات ويتجمعوا الادوات، واه مع السلطة ومع اللوبيا خضراء. هيا صاي شكارة الحليب هي. السلام عليكم، صباح مساء الخير عليكم. هذا نهار جديد، بغيت نخرجكم شوية معايا كما راكم تشوفوا. وراني قارعة الطاكسيات. ها الطريق، واه الطريق. انا قارعو. ولا في ربع ساعة ولا قريب نص ساعة نقارعو، ما كاش اللي ركبة. اش انا باغي نديرو؟ نصبر وصافي. يوم الجمعة راكم عارفين. رجعت لكم حباباتي هنايا، شتو الطريق، رحنا نغافرو، راني ديتكم معايا. انا ما بغيتش نصور ال son خاطر كانت الهضرة بزاف وكاع راكم عارفين. المهم هنايا شاركت معاكم شحطون لنا كاطو كما راكم تشوفوا، مقروط بحلاوه، الصابلي بريستيش، كعيكعات، كلش تشارك، البنيون، كل خير بحلاوه. راهي نتوما تقولوا لها بقلاوه، حنا في مستغانم نقولوا لها بحلاوه. كما راكم تشوفوا madeleine كيقولوا لهم، صاي تلفت هذوك سموهم. هذا هو. انا نبغي الحليب وحده لا سكر لا والو. شربت ماما تاني شربت حليب لا سكر. كانت جماعة ما شاء الله كما راكم تشوفوا. بغيت نشارك معاكم هذا شيرات، هذا ماشي نهار مسعود، الغدوة. دوك تشوفوا مسعود، هذه الغدوة تاني خرجتكم معايا. باي باي.